نزوجك ونشوفك عروسه. لا حبي، ليش تدعين عليها؟ ليش تدعين عليها؟ تقولين افرح بك تصيرين عروسه. قصدي يعني حتى نعيش اللقطه، غير احنا ما متزوجين قبل. بلا غير عروسه ولا نجرب. بطيخ. هسه انا وانت لو إنا متجوزات واليوم صباح العيد، كان شفتينا قاعدين نذرف الدموع، لا هدوم عيد، لا كل عام وانت بخير، لا وجهك شوفة ليش؟ العيد، لا كلام حلو. عيبك حبي. No، انا ما حاختار هيك الرجال، انا حاختار واحد من صدق يحبني. اي صحيح، انت راح تاخذين هذاك اللي قلتي لي عليه، صحيح؟ انا افكر يعني انا حعيش اللقطة مثل الافلام. والافلام الزمن اخر شيء تاخذين 'cause واحد. باعيني، يعني شوفي اني وجهي شلون، you think واحد حيضوج مني؟ لا. عواش، يا بعد عيني، يا بعد بس روحي. بس حخليه يفشر هواية، عادي. شي يفشر؟ شنو نوع التفشير؟ بالاب والام ولا ضمن حدود الادب؟ هلا هلا والهلا بشيخة النسوان، والهلا بشيخة النسوان. والله honestly ما فكرت اني بهذا السؤال، 'cause اني ما اريد واحد اصلا هو يفشر هواية، بس يعني اذا يريد. يعني اذا كان مشتهي يفشر عادي، المنيو مفتوح. يعني خليه ينوع. ينوع، مرة على الام، مرة على الاب، مرة على العشيرة، مرة على شجرة. لا لا، شنو لا. هذا؟ شنو عجل؟ ليش يدخل العائلة؟ خليه يفشر علي يعني. عليك، صح، انت مرته. ربي، لا، ربي لا تسمع كلامي، انا دا شاخة والله، لا تنطيني هيك، ربي أنت بنات، تعرفان تكبيس شنو أريد. و share ونشير البث قد ما نقدر. بنات، عمري، املاك، عواش الحب. اخاف اني already كل عام دعيت وأنتم عيد. الى then حيتخربط ويا هسه دا اقول له، بعدين يصير خلل، then يطلع لي واحد زبل، ما اريد اني هيك. هو شوف، الحالتين راح تاخذي واحد زبل. ليش؟ ما ادري، احس والله. هيك، يعني احس دائما الجميلات ياخذون واحد زبل، دائما الجميلة تاخذ واحد ما عنده ذوق. وبعدني ما اخذت، فبعدني ما اعرف إيه اذا لا، شوف اخترت صح ولا الجميلات لا. اسال الجميلات، تلاقين جميلة خلق by the واخلاق. way حبابه، المفروض هو الرجال يدورنا لو احنا ندوره؟ والله شوفي، بمجتمعاتنا العربية هو يدورنا واحنا ندوره، اثنيناتنا ندور على بعض، واخر شيء عرفتي نلتقي بنقطة وصل. وين نتلاقى؟ لا، نلتقي بنقطة وصل، عرفتي علي شلون؟ يعني تقول تلاقي تدورين فارس احلامك، هو يدور فارسه احلامه، عرفتي علي شنو؟ اخر شيء تلاقون الكدش عن طريق العيلة، فيعني هيش الموضوع يصير. اذا انا لقيت واحدة then هو يقول انا ما بي حيل هسه، then اني ازوجه؟ ليش ما بي حيل؟ استغفر الله. يعني ما يكون until يكون نفسه، then انا يكون انا اقول له نفسه. تعال انا ازوجك. تعال، يعني تبيك حيل وهو لا؟ لا، ما يصير، لا ما يصير. المفروض يعني المفروض هو ضعي حبابة، تعرفين المشكلة؟ شنو؟ أنا أقول إيش المشكلة. قولي. المشكلة is كل الرجال دي ينتظرون يكونون نفسهم، وواحد ما حد يكون نفسه. حب، اللي مكون نفسه تلاقين عمره فوق 50، رجل أعمال، وياخذك بالسر على مرته. أوه، هذا بخير؟ أي طبعا. هذا مو حبيبي. بخير. طبعا حبيبي، هذا حال الدنيا. اسمعي، احنا ما نحكم بعض، ليش؟ انت الحب، انت الحب، فما احكمك اني، ما عاش اللي يحكم خشمي يشم الهوى. Oh my God، اني احب هذا الشيء، انت وردة. عمري انت، عيوني تعرفين؟ الثنتين.